شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. ولسان أهدي في قريب جاء لعلهم لسان أباد جاء وجعلنا قلوبهم قاسية قلبي ثاني قبيت لقون جاء تقرصا لقين جاء يحرفون الكلم عن مواضعه. كتاب رب بوسى كرب بوسى راجي جيران جاني شيكا نساني جاء قنبيا نسان كيسات أتي أمري تهاني ونسوا حظا مما ذكروا به. ودوا ربي نيتي دلقا جاء حديثا نكيسا نيتي دلقو ديسا جاء ولا تزال تطلع على خائنة منهم. أتي أرقور راندين تجاء كيتي كتي إساني كداسو إساني جاني أرقور راندين تجاء رسولاني جاء إلا قليلا منهم. أنك إساني ملجاء كبدلا نسلام فجاء فاعف عنهم واصفح إذا دبري في إيدي في أرارمي في جاء إن الله يحب المحسنين. ربي إنما قاري دلقو جالة جاء ومن الذين قالوا إنا نصارى ورنسارا قرتي وفين جورا لا آتيبون جاكما يهودا لا آتيبون جاء أخذنا ميثاقهم آتي ثاني ذلين بون جاء فنسوا حظا مما ذكروا به. ثاني لكو دواني قرتي قرسناني تدلقا جنة آتي نيتي دلقو ديدن جاء فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. دين مانا يهودا جدو تيوم نجاني والجبان سانك قويا قياماتي قرتي أدام بباني تيهمتو وليا دنجانك قياماتي سا والامتحان جاء فاني والسبب ملجا وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. نبين قنا إساني بدأتا قويا قياما همتو دلي إسان دلقنجا. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم مانتي يا ورد كتابا كننا في متى يهودا نصارى جاء إرقان كينيا إسني تلفين بمحمد باني يبين لكم كثيرا مما تخفون من الكتاب. كيسني أدام باسو جاء كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب. قتني هدواني سين قيستني قت كتابا قت كدبرتني كتابا استعداتني كان الرائف افتني جاء ويعفو عن كثير. إذا هدو ربي كيسني إذا دبر جاء قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. يقايسني تلو بيرد درا قت كتابني قت دينا سني إفسو قرآن كنبا جاء كتابني وأدام باسو جاء قرآن متى محمد بوفا مكان جاء يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. ربي نزايت إذا كجلت جاء نمكرا قد تنجاني سدو كدام كرا نقايا جاني كرا إبدت رأيت نقا به جاء ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه. كرا قد دكنا كافر ما إذا إفتك إذا باسو جاء كتاب لكون إذا باسو سني إذن ربي تيني جاء ويهديهم إلى صراط مستقيم. كيسان كجلت جاء كرا غارت جاء كرا كجلت كيسان كجلت جاء لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. كفرن جاء ورب مانو عيسى علم مريم جوجا كونت رب ثالث ثلاثة جت كون رب مانو عيسى جت كون علم ربي تجت جيسانو بكافر يدام بهنجا. قل فمن يملك من الله شيئا أن يتربي نرادور قوان تكالجئين جاء إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه. يا رب عيسى علم مريم يجسو دافكي هارسا لي يجسو كيسني هذا ربي جتني جاء ومن في الأرض جميعا نما تجيب جرهم دا يا ربي نجسو بدما أن يترادور قجئين جاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما. موتما سمي بدجي ربي تجا ونجدو تنالين وتغت موتما سم ربي يخلق ما يشاء. ربي وان فدي جيسني أبا ملئس أموتنا رب ما فدي ساتين أمجا. والله على كل شيء قدير. ربي وهم درتو دندهرجا. وقالت اليهود والنصارى يهودا النصارى نجاني نحن أبناء الله وأحباؤه. والبرجان جتشو سنتهني قت يهود
يهودا لنوتو إلما ربيتي جلالو ربيتي جاني نصارى كراجرت جاني نصارى لنوتو كراجراتي نوت إلما ربيتي جلالو ربيتي يهودا كراجرت جانجا قل فلما يعذبكم بذنوبكم يو إلما ربي تاتني مالي ربي انتني تسني نسين قبتين جاغنا قبتوف تسني إبدت جان بل أنتم بشر ممن خلق وقايتين يتين نمو ربي نوم إبراهي جين جا وإلما ربي تيمتين يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء نما إسلام هي كفرين يتتني قبا كفرين يرار ما في جان نما إسلام تهب جان ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما موتما سمير دچي تربي تجا ونجدو تناتي زي موتما تم ربي تجا وإليه المصير دين كم ربي تجا يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا لا يا من كتاب إركان كينيا سنتي لبجا رسول ربي بنا يبين لكم كيسني أدام باسجا على فترة من الرسل إركان أدام ترتجا أكدت إيسا دافي رسول جدوني أمت رب جهجا أكدت إركان دوني قتتي كأدان ترتجا والبودان رفو ترتجا رسولي اگر كانت عيسى دا رسول جد ونت امت ربان امت رب جها اگدان درني تيغت نبي محمد هرگم جا أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير اكذن من نگت محمد كهين جن في جاني وت ارگان گمچي ستو كن دين نو دين نينو تكو نتين ابني امت درات ملي اكثر جن في جا قد جاءكم بشير ونذير بابنوتني تلوبجاني كجنتاني سنگمچيسو كيبدراي سنصداچيسو كنوسن تلوفيت يا مناجا والله على كل شيء قدير ربي وهم دبتو دنها دجا وإذ قال موسى لقومه يا دداغو موسى نمتي ساتنجا يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم يا أمتكي يا كنني ربي سني كنني زيادة دجان إذ جعل فيكم أنبياء وقو إرقاي سنكسان إرقا إرقا مسني ذات هجا وجعلكم ملوكا وقو كبيا بلشتاني سنكو دجا شريعة أنجا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين وأنم تكو عالم ذا نم تكو فين كنني سني كنجا واني بني إسرائيل كآن ما هن كنني إساني كن كنو أنبياء هندا فو كتابا كن إسلامنا كن في مال جنان سني قت مني دافي سلوى دجا بني إسرائيل سنو أمة موسى داتيف ملي أمة براتي فين كن نجا دايما في فون ربي كنا في بني إسرائيل ملك أمة موسى تيف ملك أمة براتي فين كن نجا يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي يا قت يا أمتك يا بيت المقدس سنا ربي كافرة استدولاتي كافرة شبسا جاني مبيا لا موسى التي كتب الله لكم ربي نسنيف كنا استدولا كافرة جبتي شبساتي كبدا كربي نسنين جا ولا ترتدوا على أدباركم دين الرحمة دندي بنا كغت موسى جاني جا فتنقلبوا خاسرين أساران دبتني ورئي بداتهم جا قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين يا موسى جاني أرمة جبتي هما أكيس الجراتي وإنا لن ندخلها نتيسة بيت المقدس دنا شامي تننسى النجاني حتى يخرجوا منها أكيسان أفمان بهانو جا فإن يخرجوا منها يوسان فين قديسني بهان جا فإنا داخلون نتيني سيدنا جان جا قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم أمة موسى إذا جاني جري لما توقع جا مكاساني رب ما تبك جا كربين صداتني جيسان ربيني إيمانا كنني سني جاني نجا ادخلوا عليهم الباب بته لا بيت المقدس سناتي كافرة شبسا جان فإذا دخلتموه إذا يوسن تنجا فإنكم غالبون إذني ترى جبتا في الراسنا جاني نجا وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين رب مدر كتا يورغا رب التمن تنجانين قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها يا موسى جاني قد نزلالا ونسان كيس جرانين نتين سن جانجا
فاذهب أنت وربك فقاتلا أتيب ربين كدنا تيقتل لا جاني نجا إنا هاهنا قاعدون نتياسما سنتين ياتيه متنا كنتين جاني قال ربي إني لا أملك إلا نفسي وأخي وإذا الحمد منافقا كان جمال ولي قلني كان جانجتشو دامي تجا ولي قلني هنجن سنو بكدت بكما دايما في فون التبوس بشاني قد رقا مدسس ربي مدسيس سنتي كان جانجا وقوسني قرين ثاني توانك منافقا تجمال أنك مؤمنا وهن جنج وقوسني ربي ساكرت يا ربي أنا من قلون دنده أنا في أبليتك يا ملجا ففرق بيننا وبين القوم الفاسقين أدان في الدين قري أدان باس جانو فمة فاسقا وركرا رنجرك نجا قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة أكسمانك جنيهن تنجيت يمال دول مدين نجاني كانجي غنمامته أمتا أفستني إسان الرت حرام غونا جي كانت أكما جدو تنتيت أما أني جراتن جي يتيهون في الأرض دجي كيسات أما أنجي غنما كاني أكسماني غتة تنجاني دولا ديمان جي أقو كاني غتة تنجان غنما باني أماني تم غلغلا بكم الراباني تدباني جي كما موسى في هارون اللين كيسات جران جي إساني أكما نمشوتا شرشري ديموتي غرتي كالليس فراتوتي جي إسانا موغويا چنكما أولان جي متا فرطمي إيغس بودا نمسينا جي أكما غرتي وربين جاني ججيرا جنتني إيغامة فرطمي تيش أفسن جي لا تأس على القوم الكفاسقين أمتا وذكرا الرجلتي في يادهن جي غنتي أمتا فرطمي أكسيتي أماني ديبؤوسا جي واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق أدو إلمان آدني إساني ذاتي كرأي جادو غادان إساني ذكرأي إذ قربا قربانا وقو صدقا باسا جي فتقبل من أحدهما وقو حابل الراغتي ربين جالتي إبدي دفته قبض جي ولم يتقبل من الآخر حابل الراهين كبال جي سببان استطاعت جي كذبتي غتي دنجي آدت هواني إلمان لكو راغتي للو ترت جي غنا تقو تيري رب دلا تقو جي حابلي وجدلت akka qaabilii gatteetii nikaa godhanii takatteetii wal dabarsaa jechuudhaan gatteetii waan dhiirsi biraa hukuusaniin jirreefi akkasitti haqa qaabiliin obboleettiitii yaa'anuma fuudhaa gattee haabiliin hin fuudhu jeetii akkasitti gattee amrii rabbii dide je hogguusanii akka rabbee wanni aadamiin jeetuni dhugaa taate sadaqaa gattee midhaan achi baasaniiti ibiddisaniidhaa dhuftee gubdi je haabilsanii dhuftee ibiddi gubda je isaa atteeta تهابلتن قبدي قابلين ملي آريسي أجيسو ملي جاني جا قال لا بطلنك سي أجيس جاني قتي هابليني قتي سي أجيس جيك جا قال إنما يتقبل الله من المتقين ربي إنما إسا جالة الله ربي إنما إسا صدات الله قتي كبلا صدقاء ذاتي مالي نجيب تجان لئن بذبت إلي يدك لتبتلني يوهر كانت تلاتين أجيسو دابجان ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك أنا الكي يسيت الله تجاتنا تناتي أكسي أجيسو جاني هابلتو قابلين جاجيك قرت دنجاني ساتو قراجراتي كصدقاء سايب الدلوفتي قبض جان إني أخاف الله رب العالمين ربي قلتين صدات جا ربي عالم جان إني أريد أن تبوء بإذني وإذنك أني وتاني ياد جاك قرت دنجاني دليتي يتنا أجيفتي في دليتي تبرا دليتني كفو قم ربي ديبتون ياد جان تكون من أصحاب النار وقوتا ورئي بالدائر راهي تاتجان وذلك جزاء الظالمين ولقلتانا ما يتي ربي تكفرتي جا أمري ربي ددون جان فضوعت له نفسه قتل أخيه يقول إسا غاري تفكيس تجا أبليس سا أجيسو جان قتله أبليس كي أجيس جا كن أبليس سنفون أفجان أصبح من الخاسرين ورقصارا تجا ورئي بالدجا أكجتي حديثتي رسول نجرا جا هنغمات لبوني حق عمالي أجيفمت إلما آدم كدرا قابل سنرتي قرتي دلين جرات ملين تانجا إسا دوته إسا تدرا قرتي حق عمالي نما أجيسو كرا قدجا فبعث الله غرابا يبحث في الأرض أكدتي إيقا أجيسي أما سبالي ساقرا دقا بيتي في الراولة توباتي ددامين هنگتاتي فوجة
جدوتنا إسا ولين ركته ربين الراجس إرجج الراجس لما نك ولا رياض تأتي ذاتك كان الجسدي دتشي هذا أول جاكني أبليس أول سجرسي زوراب جاء ليريه كيف يواري سوءة أخيه ربنا الراجس إرجج جاكني أبليس ريف أبليس سا أول جاء قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب الراجس ولا ري ولا جسد يكسمتي كجس كان هذا أول جاء يا شيناتي يا جان لكم الراجس كان لته دام ولا لجاء فواري سوءة أخيه فوبلتك يا والجا فأصبح من النادمين ودتي وذشينا إذا تجيانك مدين سنو جانك دين رب متبكا من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل فما سني دي بني إسرائيل ذاتي واجب قون جيسان ذاتي باسم نجا كتاب جيساتين أنه من قتل نفسا بغير نفس نمني لبون ما أجيس جائني سنين ما أجيس ملت جاء أو فساد بالأرض كاشف تاتهتي كان مسامتهم ملجا فكأنما قتل الناس جميعا نمني لبونك بل سامل أجيس يقدلي نساء كان ما هم دا أجيس تيغتي كتب مجا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا نمني لبون ما جراج سجيتك كأجيس ديماني حق أمل أجيس ديماني مغنطا دامباس تكانم ما أجيس باتي تيغنتي نم أجيس لو قبيد سوامني ساكن ملبون ما هم دجراج ساتجا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات إرقان قتتين وتدين الدم بابت أمة درت نفتجا إلما بني إسرائيل اتجا ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون إيقاتي بني إسرائيل سني إرقان اتنفتاتي قتتي كحسابا بانتان جا أمري إرقادات دودان جا إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله قالني ور ربي في رسول لني جادين ذاكر قالوا جاء ويسعون في الأرض فسادا نتي كيستي كهمتو دلقان جاء أن يقتلوا أجيب مودا جاء وردين ذاكر قالت وهتني أما سنما جيسا سنجا أو يسلموا ومعنا ووي جماتي ريف إساني إيق أجيساني فني فمودا جاء أو تقطع أيديهم متى ومعنا ووي جماتي قتل كساني مرمودا جاء يوتي دبي هتني قتني لساني مرمودا جاء من خلاف والتبرسني جاء أو ينفوا من الأرض توكا يو قتل تنجاني نما صداچسو ملكا نما نجبني كومانا نيو تاتي قتل تنكسيتي يو إسان قبني قتل كاني أمتكو بيا فقسو جاء ذلك لهم خزي في الدنيا أكسني تكني الدنيا كيستي أكسني إسان تربي إسان تكسا جاء أجسو في فن فمو في أكساني مرمون جاء ولهم في الآخرة عذاب عظيم آخرتي قتل عذاب جبا إساني الجرج سبباني سينتي بوتي جرع أرانيو تافو كل جانيتي إسان نما قتل تنجي أرانيو تذا نما فرجي أكل الليل نما سدجي تقوق سبراتي إذا ودت الدولاتي تين إسلام نجانيتي مدينة دفنجي وقومتان نياتني زريبا جانيتي قران كني إيتهتي نياتا مدان نياتا واللالنجي وقوتني نتي ودت الدوتي مدان كنم بينوتي نياتا درتمني فيادمني جاني رسولتي دبتنجي وقوتا رسولي تسيتي قرتي قالن وقرتي تنجاني بلچا دقوتي باديا جبتي جي قالن قرتي رسولاجي وقوتان تسيتي تناوجت ديماتي تي فنچاني سيتس تقاتي آنن تقاجاني قرتي دنجي بنچان كوني قرتي زريبا جاني إيتا قراتي الدوادجي وقوبا ديا تنباني فنچاني تي آنن تقاني فياني قربا قرتي قبا قالن كيس جروكاني أجيساني تجي مسمارا إبدا كاياني أماتي قرتي إبدا إجسا قباني مسمارا تدامساني achi gaallan oofatanii dabarsanii gartee guyyaadhaaf guubattee oduun ol urraatee rasuulli gaallan kee oofatanii dhagahee hanganam 25 takka itti lakkaa'ee jee nama faana dhahuu beekullee wajji erga je eega aduun ol urraatee qabanii fidanii je akkasitti waan isaan 8 gurbaa ajjeesanii fi jara 8 ijjeese kaanillee waan hataniif harka mure jeeni ija isaaniillee qisaasaa fi mismaaraan ija isaanii gube
akkasitti ofirraa isaanii gartee dachii dhagaa keessatti dhiisan jee ka dheebuudhaaf bishaan noo baasaa jedhanii kabajaan qabanii hormaan qabanii akkasumatti osoo waywaatanuu du'anii jee egatii reeffa isaaniillee fannisan je rasuulli ammoo harkaaf miilarraa mure jee garteetiin je nama silaamarraa takka hate harkuma muran malee waa miilatti nedanii saniif rabbiin ni komate je akkasitti jara uraniyyoota saniif buute hukmiin nama waan akkasii dalagee hundi akkanuma jechuu ta'e إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم أما قرتي جرسا دبتي شفتا لكيس دبتي نما قرتي شفتا تقو يو قرتي قارب بهي نما صداچ سيك أبداني قرتي نفقه فما أمت تقو جن yoo utuu hin qabin ufii harka kennan malee je ogguutanii gartee usuumaan balleessini yoo harka kennanii ofirraa rabbiin ni araaramaaf je فاعلموا أن الله غفور رحيم beekaa jeeka utuu isin hin qabin ufii harka kenne rabbiin ni araaramaaf ofirraa suni homaan godhan je amma tokkollee biyyaan fageessan je kawsuunni homaan balleessinii nama sossodaachise mangisti yoo qabde mootummaa yoo qabde amma tokko فقيتي كوفين ككن ربي أراد ما في جاء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا من ربي لقوم تتني ربي زداد جاء وابتغوا إليه الوسيلة كان ربي تنجي سنبر بادا جاني كيري دلقو دانجا وجاهدوا في سبيله كان ربي بجتا جهاد قدا جاء لعلكم تفلحون أكمل قويتان جاء إن الذين كفروا وري ربي تكبرني أمري ربي تدون لو أن لهم ما بالأرض جميعا وياك يا ما دوسو دنيا واندكي تنقوت قباتني ومثله معه أما كتتني يو قبات وسو قباتني جاء ليبتدوا به من عذاب يوم القيامة وياك يا ما وسوفين بالنجاني واندكي لما تغسي تنا الدنيا تنرك لما قوتو نمتكو سوفين بالنجاء في دجا ما تقبل منهم إذا مونم تجا دنيا دي وياك يا ما دا قبون من باب تجنة يوم لا ينفع مال ولا بنون جنة إلا من أتى الله بقلب سليم قلبي شركي رانك يا باتين مفول ربي دفع ملائكة قبون من باب تجا ولهم عذاب أليم عذاب العالم سيساني جرجا يريدون أن يخرجوا من النار قوتني إبد الربان جاني مقبتك ديمان جا وما هم بخارجين منها إبد الربه هندن دهنجا ولهم عذاب مبين عذاب جلالم كيسا تاوي ثاني جرجا هوكو سبيلا جرجا نيغت آية برات يقو سنة باود من داو إيدو فيها جا هوكو سنين كيسا تدف من جا ملكان سان دبفتين والسارق والسارقة هاتي شافتي هاتو ديراتي في هاتو دبرتي جا فقطعوا أيديهما إساهر كيساني مراجا جزاء بما كسبا نكالا من الله جلت وانسان هتني في جيشو ربي براتات جا قرتي دنجا وقرتي هركما مرانجاني قرتي مرهم ندرات جا هركاف ميلا مرانجا تي رسولي وجكتني ربي نكومتي كريف هركاف ميلا مراجع سني هوستي دي بيانجا مالي جرسنا كسم مراجع دامي تجا هركما مراجعني هركا مرقام مرانجا يوتي دي ميلا بيتام مرانجا سديسا يوتي دابي هكا بيتام مراني أفريسا يوتي دابي ميلا مرقام مراني كثير رافي تنجا والله عزيز حكيم ربي جبا داوا هندا بكيسا ملتكا ينجا كذب يما ديني شفي ينجا وقوات كمراني قد سنزي تادي السيتي أو إسانيتي كذب يكا مرامي سنكيسا كاياني كهيد شفميتي ديني دادابة جا فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح إيك نميتي إيك هاتي توبتي أسو إمامني dhagahini waan namaa deebisee je usuu imaamni biran gahini gad imaamni nama hate tokko yoo bira dhufe gartee baasuu hin danda'u je eega hateetin je gartee yoo namicha waan isaa deebiseeti tawbateetin je فإن الله يتوب عليه Rabbiin tawbaa isaanii qeebalee afije tawbaan hattuudhaati gartee waan namicha deebise eegasii gartee waan sanirraa deebuudha je ogguusan imaamtichi yoo dhagahellee fidaa hin je'u je waan isa bira dhufte malee imaamni firdiin godhu je إن الله غفور رحيم Rabbiin araaramaa tola nama goolo je ألم تعلم أن الله له ملك
السماوات والأرض بيك جا ربي موت ما سنيف دجيت ربيتي بيك جا يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء وسات مؤمنا كفد قد تنجنين أرى ما كفد نقبجا والله على كل شيء قدير ربي وهن درتو دندها دجا يا أيها الرسول يا إرقاجا لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر وذكافر أمت جرجر كنيسي ياتسين جا من الذين قالوا آمنا بأفواههم كافر الرقت كافر كنسي ياتسين جا والرأفانين أمن نجو كناتو إرهما دجاني قد تيسان ترغبتو دجا أمة منافقا بانا ولم تؤمن قلوبهم كافانين سنسبو قد تفانين أمن نجا كقلبي نسانيهن أمن نجا ومن الذين هادوا يهود الراني جرام سماعون للكذب ولا أدوك جباچا قصو جرجا أكدت يهودي في يهودا دا يهودي دكتو زمن رسول دينا ولي قرنجا سني قد دنجاني عبد الله بن سوري آسياني شيخ إساني في مدرسة قراتزان سني قد میں محمد اترقات إسان دراني نما قرقودان يو إسان زنا قد إسان كيسا كفور اللي يو تهيف الله dhibba garafanii tuma qilee fuula dibanii akkasumatti qaanyessanii dhiisuu turan je sani giiroo garteetiin tawraa keessallee ammoo ajjeechumaa jira jee nama eega fuudhee zinaa godhe jee san ufumaa dustuur akkasii baafatanii itti dalaguu turan je san eega rasuulli madiinatti galeetii yoo gartee maammadiinii garteetti dhaqaatii yoo inni gartee garaffiidha dhibba garafaa jee irraa nuu fuudhaatiiti yoo ajjeechaa jee irraan fuudhinaa jeeti oduu teebisaa caqasa je maaliifi garteeti dustuura ofiin duraan jijjiiran kana ergaa ati ergiteti nuu jijjiire akkana godhaa dhibba garafaa nuun ji'e je'anii dirii rasuula irra deebisuudhaaf yaada akkasii dhiheessani je sababaasanitti boote je سماعون لقوم آخرين oduuna dubbii nama biraata isaa tan tahinii gattee deebisaa sirraa eeggata je abdallaa ibnu suuriyaa san baana je لم يأتوك ufiisitti dhufu je ergaasitti erga je san yogguu isaan bira dhufanii rasuulli ka'eetumaa deebisaan deebisneefi bakkinni madrasaa itti qaraasisu abdallaa ibnu suuriyaa san bira dhufe je tawraa keessatti ayata rajmiidhaa hin jiru jennaan hin argine je je'eeti deebise jegguutan abdallaa ibnu salaam rasuulaa wajji jiraati tawraat keessani jiraati mee asbaasaa qara'aa ji'iini je hogguu asbaasanii qaranii bakka ayata rajmiitan qubarra kaayeeti waan achi oliiti waan achii gadii qara'e bakka tana mee harkarraa fuudhii ji'iini je abdallaa ibnu salaam hogguu irraa fuudhanuu kunoo bakkiidha inni rajmiini jirti je akka nama amma arge'ee kunoo ni jirti je'eeti jegguutanii akka nama amma argee godhate je ogguusan rasuulli rabbii ja'aati rabbii banii israa'ilii gattee dinjani bahara baasee ja'a rabbii tawraat buusee ja'aatiiti rabbii fir'aawnaan isinirraa garraqee ja'a ayata rajmiitin duraani ammaan dura hin argine tawraatiin keessatti ammoo akka ammaan tanaa nama argee godhattan je aboo eegaa gartee rabbiin nu kadhatte rabbiin nutti hadarte aboo nuti dustuura baafanne jan yoo nama guddaa yoo gartee akka inni zinaa godheeni gartee yoo ajjeefne nama gurguddaan nu keessaa dhumaati gurguddaa kana garafnee xixiqqaa haa ajjeefnuu jennee dustuura akkasii baafanne jaani je yaa rabbii sunnaa isaan ajjeesanii kunoo duri nama jiraachisuu ana jeetiiti akkasitti rasuulli jaralachuu ajjeese je يحرفون الكلم من بعد مواضعه آية الرجم داني جيران جا كربين بوس الرادستور إساني تيغرفي تجيران جا يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه أبوسي تيغوساني يوغرتي رسول محمد غرتي غرفا إبا غرفان جا إرانو في داجي إيسي تيرغ جا عبدالله نسوري آسن جا وإن لم تؤتوه فاحذروا يو أجيسا خنجه تاتي إرافقات راجان جا سني رسول لك يا فاني فيتين غافته كسيتي أجيس جا در إيدا جيسني كسيت أجيسا جا ومن يرد الله فتنته نما ربين جل نيسان فرجا فلن تملك له من الله شيئا ربي دراواني إسابا سندن دسجا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم إسان سبر ربين قلبي ثاني كل ربين فنجا لهم في الدنيا خزي دنيا تكين
إساني جرج كسي أجيف موسنجا ولهم في الآخرة عذاب عظيم آخرتي عذاب نجبان سنيف جرجا سماعون للكذب سماعون للكذب دبي أدوك جباتك سنجا أكالون للسحت حرام كانيا تنجا فإن جاءوك فحكم بينهم يوسان ستلفني غتي فردي قولي حكمان جا أو أعرض عنهم يوفي تدرقا غرقل يوفر اتدين سجا وإن تعرض عنهم يوفا غرقل تيوفر ديما جت أريت جا فلن يضروك شيئا وما سنقلنيه الصدات جا وإن حكمت بينهم بالقسط وإن حكمت فحكم بينهم بالقسط يو فردي قوتي جدو إساني حقان فردي قولي جا وفر يوفي تيقرا غرقلي ساني فردي قولي جا چوتنان شارج وانسان ستفني فردما قولي جا شروما كتابات جا كافر اللي هاتاني جا إن الله يحب المقسطين ربي إنما حق دلقو جالة جا وكيف يحكمونك وعندهم التوراة أكمل فردي سقافة جا تورات كيسان برجر جا فيها حكم الله فردي ربي رتي أجيسا جچوني نما إيقا فوده زنا قده أجيسا جچون كيسا جر جا ثم يتولون من بعد ذلك إيقا ربي نتبوته كيت دلقو راقر قلنجا وما أولئك بالمؤمنين إنسان دوني ورغت ربي رقوم سميت جا إنا أنزلنا التوراة نتي تورات نبوبنا فيها هدى ونور ودني كتل مكيسا جر جاني دين شريعة دين نما إفسجا يحكم بها النبيون إرقان دون الله إسان فردي قدو ترنجا الذين أسلموا متاتي إرقان دون أمة إسلاماتي فردي قدنجا للذين هادوا يهودا فافي قد إرقان إسلاما سني قد دنجني يهودا فافي قدنجا الذين أسلمون إرقات ديبياجا إرقاني قد إسلام تاني قد يهودا فافي قدنجا قويسان اتوالدنا يهودا جتشون أسلتي ورّا كتابا توراتي شريعة دولتي دلقين جاني ونسارا اللي ورّا شريعة إيساتي رقان قفتين جاني أما مكا الرباته مليجا والربانيون وربي بلجج مؤمن تون اللي قلت توراة ماني فردي قرنجا والأحبار شيكا لساني تيجا أحباري شيكا يهودات جاني لمن تحفظوا من كتاب الله وقت كتاب ربي تيساجي إساني تكن في كتاب دري والنسان جيجيرو دندانيني إساني تيساجي إساني انقهج قرآن كنامو أنا تبوسي أنا تيساجي تنا في جيجيرو هقامات تدقب مجا وكانوا عليه شهداء إساني ترقاد جيوان كتاب دبت سني وان قبق بني في سنيني فردي قدنجا فلا تخشوا الناس واخشون نمان صداتني أنما صدات دجا ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا آية دي دنيا تكاين جيجيرة نجا ومن لم يحكم بما أنزل الله ولتوراتي يوغاك توراتي ربي بوسى وبفردهم قونجا فأولئك هم الكافرون إسان كافر جيوان توراتي جت مليوان براتي يوفردي ودني قد ديساني كافر جا وكتبنا عليهم فيها إسان الرتي كتبنا جد تورا كيستي أن النفس بالنفس لبوني نتي لبو فجي فمتي جتشو جنوب اللي كسما جي شريان تنجاب تدور اللي انتقما جي لبو فجي تمتي يو بيكا أجيساني قد تنجي فمن جي سمن إساني كيسا قمان انجرو جي أجيس شامل جي والعين بالعين إجيدي قد إجاف بيفمت جي والأنف بالأنف فنجاني مرمجا والأذن بالأذن قريتي قراب مرمجا والسن بالسن تلك داب شاب سمتجا والجروح قصاص مداني كساتي قد هلو ترابا فمجا مداني قد تنجو قد بكان غهيني قد تنجا إسير لدانا بچمان هلو بافتو جاني يومو بها تاتي لفقس يمو قال شنيف كن مجا فمن تصدق به فهو كفارة له نمي نماتي سجي أجيچا سني تكا قرسا مرميتي الكين إسا جبتيتي قد نما قد سيسوني كفاراتاتي الدلي إسا جا ومن لم يحكم بما أنزل الله نمي قد وان دبني كنا الكيف الكي مرمو كسا سباسو تناتت يو قد سني في الدين قدين كتاب ربين بوسان فأولئك
هم الظالمون إذا ورقت كافر جاء أمو ورقت نمج أتفرد مقوت جاء يو بيكا تاتي قرم مرو في الكما جبسو فنجان ومرو جاء يو نمج يقومان أتججيرتوني دنده جاء ورقت ودراب دنجاء وقفينا على آثارهم تنبو دانا مال نرجنا بعيسى بن مريم أتيتن جاء توراة أنسيني جاء سنتهني بني إسرائيل مججو دمجاء إيقا قتتن جاني زمن بودات بودان يماتي إيسا مريمي قت إرقين جاء قت توراة إنجيل إسا كنودان مصدقا لما بين يديه من التوراة أما جي قتتن جاء كتابا نسدرا كان نقام سجاء توراة فاجاني إيسان سني جاء وآتيناه الإنجيل كتاب إنجيل جاء موسى كننا جاء فيه هدى ونور فيه توراة إنجيل سن كيسا قت هداني كتل ما كيسا جرى جاء دينا نما إفسا جاء ومصدقا لما بين يديه من التوراة كتاب سني كتاب نسدرا إنجيل سن نقام ستوراة فاجاء وما كتاب ندرا دبت جاء وهدى وموعظة للمتقين وهدى كثير اتنما كجل جاء قرصر ورب صداتو تجاء وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه كنسني جاك وربني إسرائيل ورقت إنجيل الله إنجيل ما فرديها قدني جاء ومن لم يحكم بما أنزل الله ورثورا إنجيل قد رب بوزدني ورثدين قول جابنت أمة إيسى الرجاء فأولئك هم الفاسقون إذن الله ولكر الرجاء لتجاء وأنزلنا إليك الكتاب بالحق أتل القرآن ست بونا يا محمد وجهد قرآن ست بونا مصدقا لما بين يديه من الكتاب كتابا نسان ترى كان نقام سجاء وميسان دبة جاء ومهيمنا عليه رقاد أباها في جاء نسان دبة جاني رقابهم سنم جاني وميسان دبة دان رقابا يا في جاء فحكم بينهم بما أنزل الله أتل فردي قدي يا رسول أنجا كتاب رب ست بوسا فردي قدي جاء ولا تتبع هواهم عما جاءك من العلم من الحق تجيساني دوك دمت في الدين قد جاني حق قرآن ست بوها قد فمديب سجا لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا أمتهم دافوني قون جا شريعة إسان قبتني جا ومنهاجني دينا كرا إساني بقون جا تقماتي ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة بدين سوفد إسلام تقوسين قد جا وسوفدتي جا إبدا في كنان سنقوت جاتي سنف في سمالجا ولكن ليبلوكم فيما آتاكم ربنا تاتو ربي نسم مكروا في كتاب سني كن كافرت دولا سنين جاك جهادت قوتني سلالو في جا ولي نسم مكر جا فاستبقوا الخيرات وانغاريت والدق ما جا إلى الله مرجعكم جميعا بسنم ديدين كسن كما ربي تجا فينبئكم بما كنتم به تختلفون ربي نسني فتت جا قجا كياما سنجدو في الدق وداماني سنكسا واللبدن جا وأنحكم بينهم بما أنزل الله بدي ورجع وتجدو إساني وربين بوسان جا تنيا ستي قد بطي بني النذير في قريسات ولا لجا أكد ستي قد إسا ولا لك بنجاني قريسا في نذيريت نذيري تناتو تكو إذهم نكب جا يو قريسا إذان مجا سيقد تمراتانا قد ربطو كوغما بابتي بجا yoo qureesaan ammoo nadiir irraa ajjeeftee gaala dhibbarraa fudhatuu turte jee usuu rasuulli madiinatti hin galiniin duratti je akkasitti rasuulli madiinatti gallaanii nadiiriin qureesaarraa nattee nama ajjeefte je hogguusanii gaala dhibba nuu kennaa jetteeni jee gattee qureesaan hogguusanii timirumatu isinii kennina malee jaan je Muhammadiin gattee firdii nu haa godhuu isa bira dhayna jaan je hogguusanii rasuula bira dhufanii rasuulli gattee gaala dhibba firdii itti godhe je hogguusanii gattee isaan jidduu firdii godhi jecha rabbiin buuse je aadaa dustuura isaan gatteeti irra jabeenyaaf kaayatan sanii duukan deemin jechuu tahe je ولا تتبع هواهم fedhii isaanii duukan deeminii ka qottee nadiiriin garteetii gaala dhibba jettu timira dhibba gooloo xaana dhibba jettu sanii duukan deemin jechuu tahe وحذرهم أن يفتنوك si jallisuu irraa uf eegi jeeni akka duraanii rabbiin buuse irraa je عن بعد ما أنزل الله إليك
عليك قريبا رب ست بوسى راكس جلن جاني نذير سنجا فإن تولوا يوغر قلنجا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم ربي بيك جا ربي نيسان قرتت جاني دلي إساني تيب ربي نيسان كبود فرج آخرت جا وإن كثيرا من الناس لفاسقون إذا هدون كافر إساني ورقران راجلت جا أفحكم الجاهلية يبغون فردي جاهلا بربادني فردي والمولا لا داجي أبو قرتت جنجاني قما قرتت هريد أديساني تمرت ديبي سنجا ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون ورا ربي رقوم سو فردي قرتت جنجاني فردي ربي راوني قاري لا هنجر تجا يا أيها الذين آمنوا يا ورا ربي رقوم ستنجا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء يهودا نصارى جال الله قرت نجا بعضهم أولياء بعض إسان جال الله ولي تجا كافر إساني قرتت جال الله ولي تجا ومن يتولهم منكم إسن نمني إسلام هاتكو يا يهودا جالت نصارى جال الله قرتن فإنه منهم إسان مراهي جاني نمني إسان جال الله قرت كافر مكة إساني تجا إن الله لا يهدي القوم الظالمين ربي كافر كرتن كجل تجا كت منافن كافر جال الله قرت كافر مكة إساني تجا فترى الذين في قلوبهم مرض نگت جیورت وراقت قلبی ثانی کے سایت رکم نشکی دا جرو جانی امت منافقا يسارعون فيهم إسان جال اللہ قرطوتی کجر جرنج يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة شاق صدان نجے کافر کنا یو فر راقت سسبو بانے نچ افسنی صدان نج انج فعسى الله أن يأتي بالفتح ربی کافر راقت اسن چفسی سن اگادا جے أو أمر من عندهم تکا منافق کنا حال اسانی تنی افا باسون جے وان اسان دویسا دان کافر جالتنی ربین تنی افا باسون جے اکا سورة التوبہ بکیستی دبتے تنجا فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ابو دوان اسان قلبی فی کیسا دویفتنی دویسا دان کافر جالتن سنین نشینان جے ابو قرآن نی حال اسانی افا بافتے تکا کافر دی ابو چپنی گد اسلام نی رآن جے ويقول الذين آمنوا ابو ربینی آیت ثانی حال منافقہ ابو ربینی فباسیتی من مومنان جانی أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد kun أيمانهم orma kanaa miti jaan ummata munaafiqaatiin jee ka isaanii nuuf kakatanii honga kakuu isaanii jee nuti isinii wajji jirra jaanii إنهم لمعكم isinii wajji jirra jaanii ka duraan nuuf kakatan jaan حبطت أعمالهم rabbiin dalagaa isaanii balleesse kunoo haala isaanii ifanuu baase jaanii فأصبحوا خاسرين warra kasaaraa kan ta'an jaanii yogguusanii haala isaanii dubbatan jaa يا أيها الذين آمنوا yaa warra rabbiitti dhugoomsitan jaa من يرتد منكم عن isin دينه dhiyoo diinirraa garagaltan jaa فسوف يأتي الله بقوم يحبهم rabbiin ganaa fida jee ormataa ummataa isaan jaalatu jee ويحبونه isaanilleen ka rabbi jaalatan jee أذلة على المؤمنين ka muuminaa gaduuf qaban jeeni ka muuminatti hin boonne jee أعزة على ka الكافرين kaafira irratti jabaatan jee يجاهدون في سبيل karaa الله rabbiitti kan duulan jee ولا يخافون لومة لائم nama waanuun jaa kan sodaanne jee rabbiin malee jee ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء sonyattee sun tola rabbiiti rabbiin nama fedhen kenna jee والله واسع عليم rabbiin hiramman isaa bal'aadha haala ta'e gabte haala gabrootallee beeka jee إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا jaalalloon keessanii rabbii fi ergaa rabbiitii fi warra rabbiin dhugoomse jee kaafiraa jaalalloon godhatinaa ufii wal jaalalloo godha jee الذين يقيمون الصلاة muuminni sun warra salaata salaatu jee ويؤتون warra zakaa الزكاة baafatu jee akkasii warran salaanne warra zakaan baafanne jaalalloon godhatan jechuu tahe وهم isaan راكعون ka salaatanaa jilba qabatanii kan salaatanaa latayen jee ومن يتولى الله ورسوله نمني والذين namni آمنوا rabbii fi ergaa isaatii fi ummata muuminaa warra
ربين لقوم سجالا لو قد تجا فإن حزب الله هم الغالبون أتت جني قبروت ربي تويسان كافر رجبوت جا يا أيها الذين آمنوا يا ور ربين لقوم ستنجا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم أتدين قلتنا جا وردين كيسن اتقت كشنا قدجا هزوا ولعبا تقوما وردين كيسن اتكشنا قدين كيسن اتتفت جا مرفتي والجبس تجا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ور كتاب سنين تركن مكر في يهودا نصارى جن سنجا والكفار أولياء كافر ور مكة كان اللقت دنجني جالا لنقرتنا جا واتقوا الله إن كنتم مؤمنين ربي صداد جيو لغانا من تنجا وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا من نقت دنجني كافر كن قوسين صلاة فأسبت للبدن جا كشنا سنت قراني يكمرا دادات للبد إيا أول تجاني ذلك بأنهم قوم لا يعقلون وأنك ديبسان تورمهم من بين جا قل يا أهل الكتاب يا ور كتاب جين هل تنقمون منا ما النراجب بتمي جاني جا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا ربي نقوم سوم لي كتابا نربو فمي نقوم سوم لي بس همتم برامالي قن نراجب بتنجاني جا وما أنزل من قبل كتابا من تربو فمت يمنوا ملي جيسان نقوم سوم لي وأن أكثركم فاسقون رهدون كسني وذكرا تنجد جا قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله وانت نتتي وانت نرهم تودا تيدي نسينا ربي برتي وان هم تودا قرت تنزني ودسو جئيني جا من لعنه الله وغضب عليه ياتي نما ربي نسا أباري اتي دلن جيسن اتي ربين دلن جرا اتن أباري جرا جيشوته وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت ولا قامر دے ربی نسان کرتے دن جانی بوجے دا بھی کر رودا بتے جلدے ستی کیسان ججیر جے اما سی کرتے فوتو نما جلب تو ور گبرو جے اسان سنی ور ربی نتی دلن جے وعبد الطاغوت وان نما جلب تو گبرن جے أولئك شر مكانا اسان سنی بک ہم تو سینن جے بکی ہم تو سنی بید جے وأضل عن سواء السبيل کراگاری رائسان تو جلو جے وإذا جاءوكم obbo isinitti dhufan jee ummanni sun قالوا آمنا amanne jetti gariin isaaniiti isin sossoban jee وقد دخلوا بالكفر obbo isinit seenan sanuu isaan kaafiruma jee afaaniin isin soban malee وهم قد خرجوا به obbo bahanillee kaafiruma jee attati islaamanii waan jijjiiramne jee qotte obbo bahanii bokkuu seenanillee isaan kaafiruma jee jijjiirama takkan finne jee والله أعلم بما كانوا يكتمون rabbiin ni beekaa waan isaan dhoysan jee وترى كثيرا منهم